ال R1. يا اخوان انا خبزة، مش انا يعني اسم اللعبة انا خبزة. فكرة اللعبة انت خبزة توست لازم تروح تتحمص بس. كم توست؟ okay طيب ايش سوي؟ okay ايوه ايش سوي؟ دقيقة دقيقة يا اخوان. okay بتحرك انا. انت بتتكلم جد؟ ثواني يا اخوان التحكم صعب والله. هاي ليش ملزقة فيي هاي؟ ابعد عني انتي. Q ايش تسوي Q؟ يا اخوان المفروض انه اوصلها على المحمص تبع التوست، بس كيف مش عارف انا. دقيقة هاي بدي افلتها هاي لتحت مش عارف كيف. okay هي 3 و4. ايوه تمام. لا لا ثواني ثواني يا اخوان، صرنا لا لا المفروض اني ما اوقعهاش على الارض طبعا، صحيح زي هيك يعني ما توقعش على الارض. شوف اتاكد. معي زي health. يا اخوان والله التحكم صعب. دقيقة. في اشي بقدر اطلع عليه، هذا ايش هو؟ ايوه okay 3 و4. ايوه يا اخوان مت خسرت. طيب مرة ثانية مرة ثانية. okay كما كبسهم الأربعة مع بعض بقدر أحركها يمين ويسار أمشي فيها يعني. نساك منهم. طيب 1 2 3 4. okay هسه 1 2. شكلك فاهم يا نصة. okay ثواني يا اخوان بدي العب بال controller. ايه وليش حاطين لي على ال Xbox؟ وين وين تبع التوست؟ طيب دقيقة. ايه وين تبع التوست؟ اوه هناك اخر الدنيا. طب وين اروح؟ هسا في هاي اللي تحت بقدر اركبها، هاي تبعت التزلج. لا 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 ثواني ثواني. لا يا اخوان اقسم بالله التحكم كثير صعب. ماشي هيك. لا لا بالعكس كسرنا ام الدنيا. okay ما علينا. طيب هيك ايوه. هو ليش حط لي ايدي Xbox؟ وهيك نفهم ايش نكبس. طيب هسا هاي شو جابها عندي هاي؟ ثواني نيجي من هون يلا. هاي وهاي هيك. يا اخوان اقسم بالله صعبة. دقيقة ايوه ايوه. خلص صوتنا كسرنا ام الدنيا. معلش. لا ثواني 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 اهدى اهدى. ايوه ايوه شو اللي اجى عليها هذا؟ حطينا تطلع عليها. okay لا هيك ايوه. خليك خليك. تمام تمام تمام. okay okay تمام تمام. هسا لازم ننزل هون. مش شوي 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 شوي. okay تمام. بس كيف بدنا نمشي؟ okay بنقدر نمشيها. لا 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 بديش اتحرك. وهيك هيك نعملها lock هيك. تتحرك شيء بس بنحرك الاشي اللي تحتيها. بس كيف بدنا نلف هيك بيمطقها؟ ياو يا اخوان اقسم بالله متخلف اللعبة. لا امشي هيك هيك دغري دغري يابا يابا يا حبيبي، امشي دغري. ايوه حلوين. عرفت شو هذا الوقت اللي فوق grip هاي، مش عارف شو هي. طيب لا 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 راح اوقع عن هيك دقيقة. ايوه ايوه بس خلص سكرهم عشان ما تتحرك، عشان مش عارف كيف فتحوا، ما فتحتهمش. هاي grip ايش هي هاي؟ بقدرش اتحكم بالماوس. يمكن عشان كابس هدول، هي هاي بتعطيه مؤقت. okay okay تمام. طيب بقدر اتسلق هيك يعني انا؟ ايوه ايوه كمان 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 كمان. ايوه ايوه. اطلع. ايوه يلا يلا يا اخوان. يو بتعلي اللعبة يا اخوان. ال R1، امسك ال R1. لا اطلع اطلع اطلع. هي هي لا يا اخوان اكلنا خرا. وين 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 الزلاجة؟ وين راحت؟ طب خلاص انسى الزلاجة، بدنا نطلع، نحاول نطلع من هون. يا عفو الله يا عفو الله اللعبة. ايوه ايوه تمام تمام. سيب ال R2. لازم بسرعة قبل ما يخلص الوقت. okay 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 سهل سهل سهل، طلعت مش كتير سهلة. ال R1 عذاب والله العظيم عذاب. عجقة اقسم بالله عجقة يا اخوان. نفسي تكون مكاني تحسوا بس كيف الوضع. بعدين مع الوقت هذا يا بتعذب انا يا اخوان. Approximately 10 hours later. L1 R2. ايوه كيف نطلعها؟ L1. ايوه let's go let's go يا اخوان. easy. بس كيف بدنا نطلع فوق؟ سيب ال R1 اطلع هي. إيه. okay كيف بدنا نلف؟ لا وين تحكم؟ ايوه ايوه امسك ال L1 لف هيك. ايوه بس هيك كمان كمان. يو بطلت تتحرك، ايش في؟ وين تتحرك يا شيو؟ لازم اتوقع لازم بالطول صح؟ ثواني. 6 months later. okay يا اخوان، شفت الحل على اليوتيوب طلع مش لازم ادخل هون بهاي التوست. شايفين الصاروخ هذا؟ هسه بفرجيكم شو بدي اسوي. okay يا اخوان، هاي عدت اللعبة، هاي صاروخ فوق لازم اطلع عنده بخليه هو يولع ويحمصني. طيب لا هي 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 قلب فينا كرسي يا اخوان. Much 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 later. ايوه تمام. okay يا اخوان عملنا السهل، ضايل الصعب. كيف نطلع فوق؟ من الحيط صح؟ okay L2 L1 R2 R1 L2 L1. لا لا ثواني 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 اهدى. L1 كسرنا البيض، مشكلة توست البيض شو يعني؟ يا بيي هذا جد لزق هيو. ثواني R1 وينها؟ L2 اثبتي اثبتي ايوه. R2 R2 طيب يلا بسرعة. مسك L2 خلاص افلتي تمام. شايفين هذا الصاروخ يا اخوان؟ تمام شوية ايوه شايفين؟ بس ايش طلع؟ ايش طلع هو نار. هسا ايش لازم اسوي؟ انا لازم اروح هذاك ال skate اجي قدامه عشان اتحمص. وطلع عندي 15% ال health. اذا بوقع على الارض بموت على طول يا اخوان. ايوه انا ميت ميت خلصت. حرام حرام. ايوه تمام. وين بده يوقف هسه؟ تمام هسه نروح نجيب ال skate. يلا يا اخوان راح نفوزها ان شاء الله. امشي امشي لقدام. ايوه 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 كمان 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 بس. ايوه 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 بلش يعد. خايف. ايوه let's go بس. okay واخيرا يا اخوان. okay كمان مش 100%. خلصناه قبل 10 دقايق. finish with لازم فوق ال 80 ال health. كل هذا مش عاجبهم كمان، الله ياخذكم. okay يا اخوان هاي مش راح اغشها من اليوتيوب، بس كيف بدنا نحلها؟ ايش في اشي بولع؟ مش عارف هاي صوبة ولا مكيف ولا ايش هي هاي. اذا صوبة اتوقع من عندها الحل. على الأرض. أتوقع السجادة نظيفة صح؟ هيك أحسها. لا والله ما هي نظيفة، والله ما هي نظيفة. كيف بدي أروح لهناك بدون ما اتدمج يعني؟ مش فاهم أنا. حبيبي اوقعي اوقعي ايو اوقع. أحاول أروح لها بسرعة. يلا R2 R1 R2 R2 R2. مستحيل. ايه يا اخوان اقول ادخل. what، في اشي هون. هذا اشي جديد يا اخوان طلع لي. ايش هاي؟ امسك لا نهائي شكله. دقيقة عن معي هاي لا نهائية. دقيقة بسرعة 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 بسرعة. ثواني انا راح خربط، معرفش قديش تقعد لا نهائية على طول. L2. والله يا اخوان مصعب التحكم يا الله، والله التحكم صعب جدا. okay مشكلة مش ثابتة يعني، بتغير اماكنهم الكبسات يعني. يا رب تطلع هي فعلا هاي. مدام بنموت ايش خلينا نستغل الفرصة، انه اذا هي ما ماتت انا راح اموت وحنشل من اللعبة. لا والله مش هون يا اخوان شكله. بدنا نولعها ولا ايش؟ عارف وين؟ نجرب نولعها، شو رأيكم؟ مش عارف ازبط. والله هي هي. ايوه والله بولعها قاعد. ولعت؟ انتو ايوه ايوه ولعتها، ولعتها يا اخوان. هاي كيف بدي اسويها لو ما عيش للنهائي هاي؟ لا بديش ارجع اطفيها. تعال هيك امسك R1. okay R2 R1 R1. ايوه okay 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 يا اخوان زبطت. ايوه واخيرا. ثواني لازم نقلبها صح؟ لا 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 ولعناها بزيادة، ولعناها بزيادة انحرقت منه. طيب مش مشكلة. امسك تكفى. ايوه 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 تكفى. واخيرا يا اخوان، هاي لو ما اجت ال damage للنهائي مستحيل افوزها، مستحيل، جننتني. بس شباب هون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى الفيديو يكون عجبكم، اللعبة تكون عجبتكم. اذا بدكم نكمل باللعبة انا ما بدي اكمل، بس اذا بدكم يعني اكتبوا لي تحت في التعليقات، واذا بدكم نلعب العاب شاطحة زي هيك برضه اكتبوا لي تحت في التعليقات، و like واشتراك و peace.